السلام عليكم، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة باذن الله. واليوم ان شاء الله غادي نمشي نساليكم شوية في واحد المرسى سياحية عندنا هنا في كيب تاون سميتها ووتر فرونت. مرسى كبيرة ولكن المناظر ديالها خلابة وجميلة بزاف. يلا نشوفوا الطريق ديالنا ان شاء الله للمرسى. دابا غادي نديكم الطريق ديالنا ان شاء الله للمرسى السياحية. واش تخضروا العوينات كما كتشوفوا، جنوب افريقيا معروفة بالطبيعة ديالها والخضوره ديالها، يعني الصيف الشتاء هكا دايرة، يعني مخضره مخضره. وبطبيعة الحال كما كنعرفوا في الفصل ديال الربيع كتكون الدنيا داك الورود، كتكون القوقيه البنفسجية، واحد الالوان كتكون رائعة فيها. ودابا كما كتعرفوا جنوب افريقيا ها نتوما المناظر ديالها الطبيعية خلابة، الشجر في الطريق، الربيع، ال gazon، يعني كتكوني غادي للخدمة ديالك كتنسى stress، كتنسى المشاكل، كتنسى كل شيء. ها البحر عاود كدوز على البحر، صافي البحر كما كنعرفوه كينسيك المشاكل كلها و stress كاملة. يعني هاد مدينة كيب تاون مدينة معروفة عالميا وكتكلاسا من بين المدن الجميلة والخلابة عالميا. دائما كتكون عامرة بال touristes، يعني دابا في الحجر الصحي راه كاين شوية قليل ال touristes، ولكن كتكون عامرة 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 بزاف بزاف. ما تلقاش البلاصة ديالك في ديك المناطق السياحية، ما تلقاش البلاصة ديالك. وبطبيعة الحال فاش غادي نديكم لهاد المرسى السياحية غتشوفوا المناظر ديالها كيف دايرة وغتشوفوا الجمالية ديالها، وفيها بطبيعة الحال les touristes، حيت دابا راه حلوا المطارات فيها les touristes. كما كتعرفوها البحر فاش كندوزو ليه، يعني المناظر جميلة بزاف بزاف. واليوم راه نهار الحد، صورت لكم نهار الحد باش تشوفوا الناس راها خارجه بالبشكليتات، خارجه كدير les pique-niques، كيمشيو يتساراو في المرسى، كيمشيو يتساراو كيتقداو في les malls، يعني الدنيا عامرة اليوم. وبطبيعة الحال الجو كما كتشوفوا راه الجو شوية مغيم، طاحت شوية الشتاء، ولكن كتخرج الشميشه شوية وكتمشي عاوتاني. ودابا غادي ندوزكم على هاد الطريق هذه حتى هي كتسمى كامس باي، حتى هي ها هو البحر ديالها كيكون جميل بزاف بزاف. وغادي نوصلوا واحد البلاصة الفوق باش نوريكم les surf اللي كيديروا ال surf في البحر. هذا البحر اللي كتشوفوا هذا راه حتى واحد ما كيعوم فيه لانه بارد بارد مثلج. وكما كتعرفوا جنوب افريقيا البحار ديالها كلها فيها القرش بحال امريكا واستراليا، يعني فاش كتكون القرش جاية راه كيعطيو الصفارات يقول بان القرش راه كاينه، كنخرجوا كيخرجوا الوليدات من البحر ما كيعوموش، و les surf حتى هما كيخرجوا. ولكن الحمد لله كلشي ناشط، كلشي خارج، كلشي مبحر، كلشي متع مع راساتو. ها هي بغيت نصور لكم هنايا، قلت للزوج ديالي باش يوقف هنايا، بغيت نصور لكم هاد المناظر هذا كتشوفوها. ها les surf راه كتشوفوهم لهيها راهم كيعوموا هما بوحدهم ال surf اللي كيعوموا في هذا البحر هذا لانه بارد بزاف. وغنشدو عاوتاني الطريق ديالنا ان شاء الله للمرسى. ها هي واحد الهبطه زوينة غادي ندوزو عليها كتطلع للبحر. ها هي الطريق، يعني الناس كما كتشوفوا كتجري خارجه مع راساتها كتفوج. دابا غادي نشدو الطريق لسي بوينت. دابا هاد الطريق هذيك كندوزوها على البحر كما كتشوفوا المنظر ديالها جميلة، وكتشوفوا الطريق كلها نقية صافي. ها المناظر ديالها كما كتشوفوا. دابا هاد الطريق هادي راه سميتها سي بوينت. سي بوينت معروفة هنا في كيب تاون، كيمشيو كيتمشاو فيها الناس كما غتشوفوا. ودابا راه قربنا للمرسى، ما بقى ليها والو، قربنا ليها دابا، بقاتنا تقريبا واحد جوج ديال الدقائق وغادي نوصلوا ليها صافي. دابا ها هي الطريق ديالنا، ها ال rond-point الاول، ال rond-point الثاني غندورو عليه صافي، احنا وصلنا للمرسى. وهنا بطبيعة الحال هاد الجهة كلها كتسمى ووتر فرونت، داكشي باش كتسمى المرسى السياحية جات في ووتر فرونت لان المنطقة سميتها ووتر فرونت. دابا غندورو على ال rond-point كما كتشوفوا راه واحد ال parking، هذاك ال parking ديال التحت كاين فيها باركينات بزاف ديال les parkings، ولكن في الكريسماس عندهم هنايا في راس العام غتشوفوا واحد المنظر اخر، ما تلقاش بلاصتك نهائيا في ال parking، كلشي عامر، الدنيا كلها هنايا عامرة والضواوات وكلشي. دابا غندخلوا لل parking كما كتشوفوا، وهذا داك الساعة غادي نوصلوا للمرسى باش نوريكم المناظر ديالها. وحنا دابا وصلنا للمرسى، دابا غادي نوريكم المناظر ديالها في الخارج، عاد داك الساعة غادي ندخلوا باش نشوفوا المناظر ديالها من الداخل. ودابا المناظر ديالها في الخارج ديال المرسى. دابا هذه الدخلة ديال المرسى، دابا راني فوق واحد القنطرة كنصور لكم الخارج ديال المرسى كيفاش داير. ها البحر ديالها كما كتشوفوا، ها البحر كتطلع للبحر. غزاله غزاله، والمناظر كلها جميلة والربيع والخضوره، كل شيء زوين فيها. الطريق ديالها بطبيعة الحال كما كتشوفوا. دابا حنا غادي نمشيو للدخله ديال الباب الفوقاني، عندها بيبان بزاف بطبيعة الحال، الحقيقة كبيرة بزاف. هاد الدخلة ديالها من الفوق ديال القنطرة. دابا غادي نوريكم هاد les shops هادو، هاد المحلات اللي عندهم، لان كما كتعرفوها راه فيها مول حتى هي كبير بزاف. هادي restaurant حتى هي، كاين بزاف بزاف ديال بطبيعة الحال راه مول كما كتعرفوا فيه les shops بزاف. كما كتشوفوا راه فيها مول كبير حتى هي، وفي نفس الوقت مرسى سياحية. ودابا غادي نجي نساليكم عاوتاني على برا باش تشوفوا، نزيد نساليكم بطبيعة الحال داخل شوية ونشوفوا على برا حتى هي كي دايرة. غادي نزيد نساليكم شوية. كما كتشوفوا ها هما عادي، يعني دابا ولاو الديكورات دابا ديال الكريسماس، يعني راس العام راه قرب كما كتعرفوا، كيجهزوا بطبيعة الحال هما من نوفمبر كيبقاو يجهزوا لراس العام. ها انتم كتشوفوا راه كاين طبقات، يعني راه كبير بزاف المول ديالها. هاد الديكورات اللي صايبوا هاد العام هذا. دابا غادي نهبط لتحت باش نصور لكم من الاسفل. ها المناظر ديالها كيفاش دايرة، غزاله غزاله. حنا دائما كنجيو تقريبا كل حد، يعني كل حديه وحد لا كنجيو لهنايا. هذاك ال Table Mountain اللي كتشوفوا راه هو داير بحال الطبلة معروفة به كيب تاون، يعني كيتسمى Table Mountain. هذاك راه طلعت له انا، راه قبالتكم طلعت له انا والزوج ديالي تقريبا ساعتين تلماكانه وحنا طالعين فيه. نوريكم شنو كيصنعوا هنايا افريقيا. ها واحد ال girafe، هذه مصنوعة غير من الحديد، هادو كلهم كيتصنعوا من الاحجار ومن الحديد، يعني اللي كتشيط على ال mécanicien ولا شي حاجة كيصايبوها كما كتشوفوها. ما كيصايبوا واحد القرن، يعني كلشي كيصايبوه باش ما كيلوحوا حتى شي حاجة، كيصايبوا بها ديكورات يعني فحال الحيوانات. دابا غنزيد نوريكم هما كيصايبوا دابا هادو ديال واحد القرن، التمثال ديال واحد القرن. كاين بزاف ديال الحيوانات هنايا. هو السيد كيصبغ، هذاك سميتو انوار، حتى هو تعرفت عليه في هاد، انا والزوج ديالي في هاد ال Waterfront، هو اللي كيصبغ هاد الحيوانات هادو هو والزوجة ديالو. اما كما كتشوفوا هال الصناعة ديالهم بالاحجار. دابا غادي ندوزو على هاد القنطرة هادي. هاد القنطرة هادي فاش كيكون دايز شي bateau كتسد، يعني ما كيخليوناش، وكتحل كاملة باش يدوز ال bateau. فاش كنبغيو كيدوز ال bateau عاد داك الساعة كيسدوها عاوتاني باش حنا عاوتاني ندوزو. دابا غادي خاصني ندوز للجهة الثانية. دابا غادي ندوزو للقسم الثاني كما كنسميو. دابا قطعنا القنطرة، ها هو المنظر ديالها مورا القنطرة، غادي نوريها لكم. ها هي فيها des restaurants حتى هما، ها هما دائما بطبيعة بالحراسة، فيها les sécurités، فيها كلشي. ها هما عاوتاني بطبيعة الحال الصناعات ديالهم عاوتاني كما كتعرفوا جنوب افريقيا معروف بالحيوانات، الفيل، واحد القرن، الاسود، يعني كاين واحد الطريق كيمشيو ليها، يعني كتشوف السبع حدا كنت في الطوموبيله كيكون حدا المراية ديالك، ولكن ما بغيتش نمشي ليها. ها هاد المناظر اخرى كتكون كتطلع على الجبل ديال Mount، عندك Table Mountain. هاد البلاصة اللي غادي نوريكم هادي راه كان واحد المعمل ديال الزرع، شوفوا رجعوه اوتيل. وهاد لوطيل هذا راه تقريبا الثمن ديال كل غرفة تقريبا 5000 دولار ديال ليلة واحدة، يعني غالي بزاف. ولكن ال touristes راه كيجيو له كيتمتعوا مع راساتهم بالطبيعة ديال كيب تاون. دابا غادي نجي عاوتاني نهبط شوية من الدروج وغادي نوريكم هاد المناظر عاوتاني ديالها. شوفوا شحال غزاله هاد المرسى، الصراحة غزاله غزاله بزاف، وكلشي كيتعجبو، كلشي كيجي ليها، فيها النشاط، يعني كتضحك كتنشط، كلشي كيجي ناشط ضحك مع راساتو. كما غتشوف هنا راه شفت واحد الفقمه ولكن راه هربات ما قديتش نشدها. المناظر ديالها كما كتشوفوها، هذيك واحد ال restaurant كبيرة حتى هي، ما دخلتش لهنايا. ها هما دابا غادي نوريكم الموسيقى والناس كيفاش ناشطة وضحكه مع راساتها. المرسى السياحية ديالنا كما كتشوفوا كلها نشاط. يلا نكملوا الجولة ديالنا. Ryan, come take my Yeah, I did not listen to what Yeah. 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 دابا غادي نزيد نديكم بطبيعة الحال تشوفوا المرسى، راها كبيرة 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 بزاف. وهنا بطبيعة الحال كيكونوا les cabinets ديال les bateaux. هو كيسقسينا تيقول لنا واش تبغيو تمشيو في شي bateau. كنا بطبيعة الحال مشينا لواحد ال bateau زوين كيدير لك ساعة المكانة في البحر، كتمشي كتسارى كتخلص له، يعني كتكون la famille، الخلاص ديال la famille او الخلاص ديال كل واحد. هادو les bateaux هنايا كلهم ديال السياحه، يعني ها les cabinets ديالهم، كتخلصوا كتمشيو كتضربوا واحد الدويره تما. وهاد الجهة كلهم des restaurants كلهم، يعني كتكون كما قلت لكم في الكريسماس، في راس العام ما كتلقاش البلاصة ديالك هنايا. دابا غادي نديكم لواحد السوق تيبيعوا فيه الصناعة المحليه، زوين بزاف. غادي نوريكم كيفاش منظم وكيفاش غزال، كيعجبني بزاف. وغادي نمشي نتقدى نيت منه، غتشوفوا شنو غنتقدى منه. والرؤساء اللي كانوا حاربوا بطبيعة الحال الاحتلال حتى هو كيديروا الاصنام ديالهم تما. ها الباقي ديال Waterfront ديال المرسى السياحيه. ودابا هنا الدخلة ديال السوق المحلية كما غتشوفوها كيصنعوا فيها داك الصناعة المحلية ديالتهم. غادي نوريكم الاشكال والانواع وشنو كيبيعوا تمايا، غيعجبكم بزاف بزاف. دابا الدخلة ديالها، انا مالي shop ديالها، المحلات تيكونوا منظمين، كلشي منظم، وتشوفوا الصناعة ديالهم. غادي نوريكم هاد السيدة هادي حتى هي شنو كتبيع. Thank you so much. هاد الديكورات عجبوني بزاف الصراحة، وغنتقدم منها من بعد. عاد غنتقدم منها حتى ندير لكم واحد الدويره، عاد غنجي نتقدم منها. هاد السيدة كانت الصراحة عجبتني بزاف الصراحة ديالها، وحتى الخدمة ديالها زوينة. هادو كلهم شموع، يعني راجلها قالت لك هي راجلها هو اللي كيصايبهم وهي كتصبغهم كترسمهم. كما كتشوفوا المنظر ديالهم رائع. فاش كنبغي ندي des souvenirs للمغرب او الصديقات ديالي ولا الويساتي، كنجي كنتقدم من هنا شي حاجة زوينة وكنديها ليهم. كما كتشوفوا المناظر ديالهم خلابة زوينة بزاف. كما كتشوفوا المنظر ديالهم زوين وكل شيء شموع، يعني حتى الالوان ديالهم الوان زوينة عجبتني بزاف. يعني كل شيء ديال افريقيا، هذا هو اللي ثار الانتباه ديالي فيهم، الالوان الخلابه ديالهم. African style. That's what I like about here. Beautiful. And of course the candles here as well. وكما كتشوفوا حتى هادو راه شموع، الاشكال ديالهم زوينة. وغادي نرجع نقول لها غادي نرجع عندك من بعد. Exactly. All the best. I will see you soon. Thank you so much. وهنا غادي نوريكم بعض المنتوجات المحلية ديال هنايا ديال جنوب افريقيا باش تشوفوا شنو كيصايبوا حتى هو. بطبيعة الحال كما كتشوفوا ها هما الانواع والاشكال اللي كيصايبوا بيديهم، يعني كتكون من الزاج او من الحجر الى اخره. هادو الصور كيصايبوها بيديهم ديال افريقيا. وغادي نديكم واحد البلاصة غتشوفوها حتى هي زوينة ديال النعام. ها هما الصناعة المحلية كما كتشوفوا، الطبق كما كنسميوه الطبق ديالنا، هما عندهم كيصايبوه بالاشكال ديالهم والالوان ديالهم، جميل بزاف. وهنا بطبيعة الحال كما كتشوفوا ها هما اللامبات، يعني lamp ديال النعام، ديال البيض ديال النعام، كيزوقوهم تيقادوهم، يعني اشكال وانواع زوينه. ها هما الالوان ديالهم، كله بيض النعام. وان شاء الله غادي نمشيو في جونفي كما قلت لكم، في ديك الخرجه ديال الطبيعه. غنمشي لجونفي لواحد اوتسون معروفة بالنعام، ونصور لكم النعام والبيض ديالو، شنو كيصاوب البيض ديالو. يعني غتكون واحد الرحلة زوينة في جونفي ان شاء الله. دابا غادي نزيد نساليكم شوية باش نخرج عاود نوريكم مناظر اخرى. ها هي دابا غادي نمشي نشوف الفقمه واش كاينه، حيت كنمشيو لواحد البلاصة كيكون فيها الفقمه بزاف بزاف، كتكون مجموعه. نمشيو نشوفوا واش مجموعين دابا ديال الاجتماع ديالهم الفقمه ولا لا. ها هي الجهة ديال الفقمه، يعني كاين غير المدير هنايا ديال الفقمه، ما كاينينش الاعضاء الاخرين. صافي، يعني كاين غير وحده مسكينه كتشمش تما. كتكون هنا الدنيا عامرة بالفقمه، ولكن ما تقديش تجلسي حداهم بالريحه، الريحة كتكون فيهم شنقول لك كثيرة بزاف، لان كتعرف الفقمه وفوق ما كتضرب الشمس كما كيسميو، عاد كتجي الريحة مزيانه. ودابا هنا غادي نزيد نساليكم شويه. هاد les bateaux اللي كتشوفوا في هاد الجوانب هادو كلهم يعني عندهم الناس ديالهم كيجيو كيحط ال bateau هنايا. هذا هو ال parking ديال ال bateau، كيحطوه هنايا، وفوق ما كيبغي يخرج كيهز ال bateau ديالو وكيمشي كيتسالى مع راساتو. ودابا راني رجعت باش نتقدى من عنده، يعني الا شريتي وحده كيعطوك وحده فابور. دابا صافي غادي نختار اللي بغيت نديها معايا للمنزل ديالي. بغيت ضروري انني نشجعهم باش يستمروا حتى هما في البيع ديالهم، ولكن الصراحة ال service ما عندي ما نقول لكم، ال service غزال، الناس طيبين، وضروري خصنا نشجعوا فحال هاد المحلات فحال هادو الصغيره، ضروري خصنا نبقاو نشجعوهم باش يستمروا. دابا انا وصلت للدار وغادي نصايبهم مع راساتي. ها هما دابا جبت التورنوفيس ديالي غنقادهم وغتشوفوا الشكل ديالهم. انا دابا غادي نصايب ديال Table Mountain اللي كنت وريتكم Table Mountain، وغادي نمشي دابا باش نصايب حتى الزرافات ديالي اللي شريت جوج Table Mountain صغيرة يجيو تاهما جميلة معاهم. ودابا وصلنا للنهاية ديال الفيديو، كنتمنى المرسى السياحية تكون عجبتكم اليوم ديال كيب تاون، وان شاء الله نشوفكم فيديو اخر باذن الله. خليت لكم الراحة، مع السلامة.